السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، وأهلا وسهلا بكم إخوان الكرام من جديد. بالنسبة اليوم إن شاء الله سأقدم لكم دواء خاص بالتهاب الجهاز الهضمي. التهاب الجهاز الهضمي، هذا الدواء يحتوي على عبوات من قارورة ذات 100 مليلتر ونصف لتر وقارورة من 1 لتر. نوفو جي آر دواء خاص بأمراض بداء السالمونيلا وداء الحصيات القولونية وأمراض الجهاز المناعي والتهاب الأمعاء والإسهال. إخوان، هنا اللي شفتوه دخل حتى الإسهال راه تدخل مع بزاف الأمراض، خصوصا أمراض الالتهابات سواء الأمعاء سواء الجهاز الهضمي سواء حتى الالتهابات التنفسية، وهذا أيضا التهابات الجهاز الهضمي تدخل في خانة الأمراض المعدية. لهذا إخواني دائما حاولوا تركزوا على هاد الاثنين، سواء التهاب الجهاز الهضمي أو التهابات الجهاز التنفسي. هادو راه أمراض قاتلة وخطيرة، لأنه يضعف جهاز المناعة، تصبح بيئة سهلة داخل الجسم، لأنه تموت البكتيريا النافعة والضارة السالمونيلا. هنا الأمر خطير لأنها تصبح تتغذى على الأمعاء، وهنا يصبح الإسهال خطيرا. إخواني، هذا مجرد نقطة في بحر كبداية وكإرشاد، ويمكن لكم تبحثوا في المجال. راه تكتب مرض السالمونيلا اخواني الكرام، هذه القناة راه مرشدة باش تكون عندكم فكرة. اكتب مرض السالمونيلا وتبحث، تلقى دكاترة تكلموا عليه. اجتهدوا اخواني الكرام. اذا نرجع للموضوع اخواني، هذا الدواء هو نوفو جي آر. راه قلنا القارورات اللي تيحتوي عليها، يعني راه يمكن لكم تقتنيو في الحجم الصغير. الامراض خاص بداء السالمونيلا وداء العصيات القولونية وامراض الجهاز المناعي والتهاب الامعاء والاسهال. هذا الدواء إخواني هو عبارة عن مساعد غذائي سائل ملائم للاستعمال خلال العلاج والوقاية الأسبقية ضد الالتهابات الخاصة بالمعدة والأمعاء ولتحفيز جهاز المناعة. يعني دواء مهم إخواني الكرام، ويمكن لكم تستعملوه مثلا في حالة لما وجدتوش. المهم تكون عندكم فكرة وتاخذوا دواء نفس الفعالية ونفس الخصوصية. بالنسبة إخواني لطريقة الاستعمال كي لا أطيل عليكم، يمكن لكم تستعملوا تخلطوا 1 مليلتر مع 1 لتر من الماء اللي عندهم الدكتور. الإخوان اللي غيطيروا قلال وغيوضعوا الدواء في المشربية، يمكن لكم توضعوا فيها من نقطتين إلى 3. إخوان اللي غيبغوا يخلطوه مع الطعام، مقدار من 2 إلى 4 مليلتر في كل 1 كيلو من الطعام، أسبوع واحد كل شهر. وراه ماشي ضروري أسبوع واحد كل شهر، لكن يمكن لكم تستعملوه انتم في حالة المرض أو كوقاية، لأن الناس اللي يكون عندهم طيور كتار كيستعملوا هاد الأدوية تاع جرين فيت. راه شبه طبيعية، يعني ماشي قوية بزاف تؤثر على الطيور، ولكم الاختيار. إذن إخواني كي لا أطيل عليكم، دواء فعال والفكرة وصلت. أتمنى تكون الفكرة وصلت، ولا تنسونا إخواني بالدعم بالضغط على لايك ومشاركة الفيديو إذا أعجبكم. وشكرا والسلام عليكم، وإلى اللقاء في دواء جديد إن شاء الله.